النهارده هنتكلم عن واحد من أهم التليفونات اللي نزلت السنة دي، وده مش بس عشان إمكانياته، لأ ده عشان ليه محبين كتير، وعشان طبعًا إنها شركة عالمية، والتليفون اللي معانا النهارده هو سامسونج A56. التليفون اللي اتطلب مني كتير أعمل له مراجعة، فهل التليفون يستاهل كل الضجة اللي عملها دي؟ وإيه هي عيوبه، وإيه هي مميزاته، وإيه أخبار سعره، وهل في فرق بينه وبين الA55 اللي نزل السنة اللي فاتت؟ كل ده هتعرفه في فيديو النهارده، فاعمل اللايك بتاعك الجميل، ويلا بينا عشان وقتك يهمني نبدأ الفيديو على طول. هنتكلم عن أول حاجة وهو التصميم. تصميم ال A56 جاي السنة دي كله من الإزاز بالكامل مع حواف من المعدن مع نفس شكل الكاميرات بتاع سامسونج المعتاد، ويعتبر نفس شكل الكاميرات بتاعت السنة اللي فاتت. اللي زاد بس في التصميم إن الكاميرات جاية في فريم من المعدن وشكله حلو كده الصراحة، والفريم ده يفرق عن فريم ال A36 اللي اتكلمت عليه من يومين، وبالمناسبة هسيب لك اللينك بتاعه في الوصف. تحس كده إن الفريم في الA56 جاي مضبوط على كل عدسة مش زي الA36، والتليفون الصراحة مسكته حلوة في الإيد، والصراحة مع زرار الباور أو أزرار التحكم بتاعة الصوت والباور والكلام ده كله فيها تفصيلة صغيرة كده، إن الزراير جاية مشطوفة كده عن جسم الموبايل، تحسها إن هي متفصلة عن التليفون أو على جسم التليفون. فالصراحة التفصيلة دي يعني الصراحة عجبتني، قد تكون صغيرة فعلًا وما لهاش لازمة، ولكن الصراحة عجبني برضه في حوار التصميم وكده. فالصراحة يعني الخامات ممتازة جدًا، والتليفون مسكته فخمة وبريميوم، تحس كده بجد إنك ماسك حاجة غالية وفخمة. هي فعلًا غالية وهتعرف برضه السعر في آخر الفيديو. فالتصميم هنا الصراحة ما فيش عليه أي تعليق، ويعتبر من نقاط القوة الموجودة هنا في التليفون وممتاز جدًا. تعالَ بقى أكلمك على الشاشة، واللي البصة الأولى صدمتني، إيه ده! حواف الشاشة كبيرة جدًا، لك أن تتخيل إن الحواف بتاعة الA36 أصغر من الحواف الA56 اللي معانا النهارده، واللي المفروض ده أغلى منه وأغلى منه بمراحل يعني حلوة أو حبة حلوين. فأنا مش عارف ليه الصراحة النقطة دي من سامسونج، بجد بدون مبالغة دي أسوأ حواف شاشة أنا شُفتها على موبايل، أو أسوأ استغلال مساحة، موبايل فئة متوسطة عليا. فأنا لحد دلوقتي مش فاهم النقطة دي، بس كده الصراحة كإمكانيات فما فيش أي تنازلات فيها، تعتبر نفس شاشة الA36. الشاشة هنا جاية من نوع سوبر أموليد مع دعمها لل120 هرتز، وبتدعم 1 بليون لون مع دعمها للHDR10 والدولبي فيجن. والشاشة هنا كالمعتاد ألوانها مشبعة وحلوة جدًا، ففي مشاهدة المحتوى هتبقى معاك ممتازة جدًا ومش هتضايقك خالص. تنقل بين التطبيقات هتبقى معاك طيارة طبعًا بفضل ال120 هرتز، فكل حاجة هنا ما فيهاش غلطة. في ليه حوار الحواف ده يا سامسونج، يعني مش هيبقى عيب كارثي في التليفون، ولكن زي ما قُلت لك أنا باتكلم في نقطة إن ليه الحواف كبيرة طالما كده المستخدم هيدفع. والشاشة هنا زي ما قُلت لك جاية بحجم 6.67 إنش مع سطوع بيصل لحد 1900 نيتس، فزي ما قُلت لك شاشة هنا ما فيهاش أي تضحيات، وتعتبر زي شاشة الA55 السنة اللي فاتت، وهي شاشة الA36. أما بقى بالنسبة للمعالج والأداء، فالA56 السنة دي جايبة معالج الإكزينوس 1580 بتكنولوجيا 4 نانو إكتا كور، ومعالج رسومي 540 XS. بصرف النظر عن اللي أنا قُلته ده، وبصرف النظر برضه عن الناس اللي مش بتحب معالجات سامسونج وبالأخص إكزينوس، لإن زي ما إحنا عارفين إن إكزينوس دي معالجات مش مخصصة للألعاب، وأنا جاي في النقطة دي بالضبط كمان شوية. ولكن هو كأداء وتصفح يومي التليفون هيبقى مُعِد معاك بصورة جميلة جدًا، وكمان في التنقل بين التطبيقات مش هيلاج معاك، والanimation وكده أصلًا واجهة شاومي الحديثة لآخر تحديث. الواجهة هتبقى معاك كويسة جدًا وسلسة كده وبسيطة، ومش هتحس بأي تهنيجات تعليقات والكلام ده. ولكن الصراحة الأداء المخيب جدًا الألعاب هنا المعالج مش بيقدر يشغّل ألعاب على أعلى حاجة، أو حتى مش بيقدر يشغّلها زي الA36. أيوه كده ما تتصدمش، التليفون هنا للأسف بيلعب بأداء في الألعاب أقل من أداء الA36، وأنا باتكلم عن A56 اللي هو المفروض جاي أعلى من A36 وجاي أعلى من A55. في الA56 هنا للأسف هو أقل واحد من حيث الأداء في الألعاب. فأنت لو واحد gamer بتحب الألعاب وجايب التليفون عشان الألعاب، فالتليفون ده مش ليك خالص. وأنا الصراحة النقطة دي بالنسبة لي مخيبة للآمال، لإن أنا كنت أتمنى إن التليفون ييجي أعلى من كده، لإن التليفون ده غالي ومفروض إن هو أعلى سلسلة عندِك يا سامسونج، فأنتِ المفروض كنتِ تحطّي معالج أقوى من كده، لإن أنا باقول لك ده مش منطقي إن يكون الA36 أرخص منه بيلعب أحسن منه في الألعاب وأحسن منه في الأداء. ولكن دي ممكن تكون مثلًا حاجة في الشركة، أو ممكن يكون update يحل الموضوع ده. بس فعليًا زي ما قُلت لك أنا اللي عليّا أقوله لك إن التليفون هيبقى بالنسبة لك مخيب جدًا للألعاب، ولكن الصراحة في الأداء اليومي أنا ما واجهتش معايا مشكلة. وبرضه طبعًا مع أندرويد 15، وآسف أندرويد 14، أندرويد 15 لسه نازل كمان شهرين بالمناسبة. فهنا المعالج وال120 هرتز بتاعة الشاشة وال4 نانومتر مخلّين التليفون معاك في الأداء اليومي والتصفح والحاجات دي الدنيا معاك بسيطة، ولكن في الألعاب زي ما قُلت لك مش هتبقى أحسن حاجة. فده كان كل اللي يخُص المعالج. أنا الصراحة شايفها نقطة عيب كبيرة جدًا عند سامسونج، إن هي خلّت المعالج مُخيّب بالآمال بالشكل ده،
في الألعاب، لإن زي ما قُلت لك الفئة متوسطة، فالمفروض إن أنت على الأقل حاجة يعني إيه، تلعب PUBG على 60 فريم، لكن أنا التليفون بيوصل ل40 فريم في PUBG مثلًا، فالصراحة نقطة غريبة جدًا من سامسونج. تعالَ بقى على الحاجة اللي هتبسطك هنا في الموبايل وهي الكاميرات. سامسونج الصراحة في الكاميرات متوحشة، التليفون هنا بييجي ب3 كاميرات خلفية، كاميرا أساسية 50 ميجا بكسل فاتح حادثة f1.8 مع كاميرا ألترا وايد بحجم 12 ميجا بكسل فاتح حادثة f2.2 مع كاميرا مايكرو بحجم 5 ميجا بكسل فاتح حادثة f2.4. والأمانة الكاميرات هنا حلوة وصورها وألوانها مشبعة جدًا وفيها تفاصيل كتيرة بفضل العدسة الكبيرة، فهتتبسط صراحة بالكاميرات الخلفية، ودي فعلًا اللي نقدر نقول عليها نقطة قوة في التليفون. بس الأمانة الصورة ما فيهاش فرق كبير أو ما فيهاش فرق أصلًا بينها وبين صور الA36، هتلاقي فرق بسيط خالص، ولكن أنا الصراحة مش حاسه، وباعتبر إن أنا كأني باصور بيه الA36. وبالنسبة لتصوير الفيديوهات فأنت تقدر تصور فيديوهات لحد دقة 4K 30 فريم في الثانية و1080 لحد 60 فريم في الثانية، ودي الصراحة بالنسبة لي حاجة كويسة جدًا بالنسبة للفيديوهات. لو أنت مثلًا شخص content creator تقدر تصور فيديوهات أو تصور فيديوهات محتوى عادي بالكاميرات دي هتبقى معاك ممتازة بشكل كبير واعتمادية. أما بالنسبة للسيلفي فأنت هنا عندك كاميرا 12 ميجا بكسل بفتح الحادثة 2.2 واللي هي تعتبر كويسة بالنسبة لأداء التليفون أو للفئة اللي التليفون نازل بيها، وكاميرا كويسة جدًا وبتطلع لك صور يعني الصراحة فيها تفاصيل كويسة، الصورة تحس إن هي حقيقية كده مش لاعب لك في الedit كتير، أنت بس هتعمل عليها edit بسيط وممكن تقدر تنزّلها على السوشيال ميديا وتعتمد عليها. ولكن برضه هافضل أقول لك وأعيد وأكرر إن يعتبر الصورة دي هي نفس برضه نتايج صور السيلفي اللي موجودة في الA36، فأنا الصراحة مش فاهم فين التطوير السامسونج عن الA36. أما البطارية هنا جاية بحجم 5000 ملي أمبير بتدعم الشحن السريع ل45 واط، والبطارية هنا ممتازة جدًا لأن المعالج بيحافظ لك على البطارية بفضل ال4 نانو، واللي أصلًا المعالج معاك هنا مش بيسخن منك، ونظام التبريد هنا محترم الصراحة في سامسونج. والصراحة كمان الشاحن السريع ده أخيرًا طبعًا ال45 واط هيشحن معاك البطارية في 30 دقيقة من 0 ل100%. البصمة هنا جاية تحت الشاشة أداها ممتاز جدًا، مش الأفضل طبعًا في وسط المنافسين، ولكن ما زالت البصمة صراحة اعتمادية وشغالة معانا بشكل كويس، ولكن زي ما قُلت لك كان المفروض في أسرع من كده، ولكن تمام البصمة ما زالت يعني إيه مقدمة أداء ممتاز. الصوت هنا جاي ستيريو عالي ونقي والبيس فيه حلو جدًا وممتاز، والتليفون بييجي بأحدث أندرويد 15 مع أحدث واجهة من سامسونج الOne UI 7، والتليفون جاي بشاشة IP67 مش عارف ليه الصراحة مش 68 أو 69 زي المنافسين، ولكن ال67 برضه ما زالت بتقدم أداء كويس، وطبعًا ضد الغبار ضد المَيّة، وممكن التليفون ينزل معاك لحد متر ونُص. طبعًا أنا ما انصحش بالكلام ده لأن الكلام ده كله على الورق، ولكن برضه شاشة 67 أو 68 أو 69 ما فيش فرق بينهم كبير ويعتبروا ممتازين جدًا. التليفون هنا جاي ب4 ألوان زي ما هم ظاهرين كده قدامك، لأن الصراحة الألوان ما بقيتش فاهمها لأن هي يعتبر كلها قريبة من بعض، فأنا هاعرضهم لك على الشاشة وأنت شوف اللون اللي يناسبك لا اشتريه. أما بالنسبة للعيوب فأول عيب معانا هنا زي ما قُلت لك التليفون حواف الشاشة بتاعته جاية كبيرة نسبيًا، وتاني عيب المعالج هنا مش أحسن حاجة في الألعاب، وتالت عيب إن التليفون ما فيهوش مدخل 3.5 مللي بتاع السماعات، ورابع عيب إن التليفون ما فيهوش كاميرا التليفوتو. طبعًا كنت أتمنى إن هو يبقى فيه كاميرات تليفوتو عشان يكمل بقية تجربة الكاميرات الممتازة، ولكن للأسف التليفوتو مش موجودة. وأخيرًا التليفون هنا مش بيدعم تركيب كارت ميموري، يعني مش هتقدر تزود مساحة التخزين بتاع التليفون. رأيي في الموبايل التليفون الصراحة بالنسبة لي جه عكس التوقعات تمامًا، أنا كنت متوقع إن يبقى فيه تطوير أكتر من كده، وأنا رأيي إن الA36 أفضل بكتير لأن حرام الصراحة فرق السعر ده، وفي الآخر نفس الأداء الفعلي. ولو أنت معاك الA55 أنا بانصحك ما تجيبش A56 لأن ما فيهوش تطوير كبير عن الA55 بتاع السنة اللي فاتت. وأخيرًا السعر النسخة ال128 جيجا مع 8 جيجا رام عاملة $500 أمريكي، يعني بالمصري حوالي 22,500. وبس كده ده كان كل حاجة تخص الA56. أنا زي ما قُلت لك الصراحة كنت متوقع التليفون ده ييجي أقوى من كده، ولكن زي ما توقعنا أو زي ما شُفنا معانا في الفيديو دي كانت إمكانيات السامسونج. أتمنى يكون الفيديو عجبك، وأتمنى إني أكون أو كنت ضيف خفيف عليك، ما تنساش اللايك بتاعك والاشتراك في القناة. كان معاك الخديوي من قناة دبّفون، ودعمك هيفرق معايا جدًا، فيا ريت تدعمني باللايك والاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلّوا على النبي.